السلام عليكم اخوان، كنتمنى تكونوا بخير، اموركم كلها مزيانه. قبل ما نبدا الفيديو كنتمنى تخليو معكم واحد commentaire، like، واحد subscribe باش نزيدوا شوية لقدام. اخوان، اليوم غنهضروا على الماتش ديال غدا ان شاء الله ديال المغرب وفرنسا. ماتش غادي يكون صعيب صراحه، ماتش اللي صعيب شوية بالحكم ديال ان فرنسا منتخب اللي كيلعب واحد الكره هجومية هجومية بزاف، يقدروا يماركيو عليك انت لما مشيتيش بهذاك ال système اللي غادي تدخل به ديال انك خصك تدافع وتسنى، كما طرا المصريين البارح، دافعوا وتسناو وماركاو جوج بيوت. mais الخبرة نقصات، mais حنا عندنا الخبره. حنا كنظن ان المنتخب الوطني المغربي عنده الخبرة الكافيه. لا لعب بال système ديال مصر البارح، دافع، سير هرب، ماركي، رجع للور، تسنى الحكم يصفر. حنا كنقولوا انه واخا يكون بعض حوايج غيكونوا، ولكن المغرب يلعب كورتو، يلعب كورتو اللي هو كيعرف. ان شاء الله كما قلت لكم الماتش غيكون صعيب بزاف. كنا ثقة في الدراري، الدراري غيكونوا مزيانين غدا بحول الله. كنظن الشادي رياض غيكون حاضر، بعض الاخبار كتقول انه غيكون حاضر. كنتمناو خير. غير الحاجة اللي بغيت ان تكون في الماتش ونركزوا عليها بزاف هي اشرف حكيمي. اشرف حكيمي خصو يركز بزاف على مبابي صاحبه، ولكن هنا راه كنهضروا على الوطن ديالك. حكيمي مبابي خصو هذوك الهربات اللي كيهرب، لا هو لا باركولا. هنا حكيمي خصو يرد البال مزيان، خصو يرد البال مزيان. حكيمي هادو كلهم صحابو، كلهم كيلعبوا معاه في الفرقة، عارفهم كيفاش كيلعبوا، عارف الخطة ديالهم، عارف. انا كنظن حكيمي هو المفتاح ديالنا. عيسى ديوب déjà لعب مع مبابي في المنتخب الفرنسي ملي كانوا مازال صغار، لعب مع بزاف ديال اللاعبين متواجدين. الماتش غيكون شوية كما قلت لكم كاين واحد الضغط من طرف يعني لا الفرنسيين لا من طرف المغاربة. حنايا كنتمناو خير، كنتمناو خير في هذا الماتش هذا. نصيحة، نخرجوا 0-0 في première mi-temps، حاولوا ما نستقبلوش بيت في première mi-temps حيت باش ما نفقدوش التركيز. نلعبوا كورتنا اللي لعبنا مع كندا في première mi-temps نحاولوا نتفاداوها، حيتاش فرنسا ماشي هي كندا. فرنسا ما غادا تسجل، ماشي غادا تضيع كما طرا كندا. المغاربة deuxième mi-temps خصهم يلعبوا كورتهم اللي كيعرفوا، كورتهم اللي كيبغيو. غتماركي عليهم بيت، غترول لهم الخطة ديالهم كاملة، غادي تخربقهم كما كنقولوا، غادي يبداو المشاكل بيناتهم. هادشي اللي بغيت نقول لكم. والاوروبيين راه عندهم فكرة انهم كيصبروا، يعني هاد الفرق الاوروبية كيصبروا، لا هما لا فرق امريكا الجنوبية، ماشي بحالنا حنايا الافارقة. صراحة داكشي اللي طرا لمصر البارح، ما المصريين ما صبروش. حنا كنقولوا ما بقيناش يعني عندنا منتخب افريقي، حنا عندنا منتخب اوروبي كيلعب الكره الحديثة، كان يعني الحديثة، كره اللي جديدة، كره اللي كلشي كيحبها. كلشي عارف ان كانت مع رونار كانت الفراجه، مع وليد الركراكي كانت النتيجة، مع محمد وهبي تبارك الله فراجه والنتيجة والكره كاينه. الدراري لو وصلتوا جانا هنايا تنساوش خلوا لي التوقعات ديالكم ديال الماتش ديال غدا. تحياتي لكم.